استوردنا البصل، استوردنا البطاطا، استوردنا الثوم، استوردنا عاود عاود، شنو قلت السي تبون؟ رانا ما سمعتكش مزيان. استوردنا البصل، استوردنا البطاطا، استوردنا الثوم، استوردنا مزيان. عندكم شي حوايج فيهم النقص وديما عليهم الطوابير، بحال الزيت، بحال الدقيق، ولا سيما في رمضان، طابور 30 متر، 20 متر الصف، الناس كيتسناو باش يديو كرتونة ديال الحليب ولا بيدو ديال الزيت. هادشي واش حتى هو استوردتيه ولا الدولة متوفر على هادشي هذا؟ كل المصيبة استوردناها. البارح كتقول الجزائر قوة ضاربه، ودابا اليوم كتقول استوردنا البصل واستوردنا الثوم واستوردنا البطاطا. كل المصيبة استوردناها. واش هذاك وجهك ولا قفاك؟ العالم عارفك كذاب يا المنافق. قوة ضاربه واليوم كنستورد بطاطا ومطيشه، وانت عندك اكبر مساحة في افريقيا. كل المصيبة استوردناها. وحلل وناقش يا الدويري، يلا حلل. هذه خاص الدويري يحللها، كيفاش اكبر مساحة في افريقيا وانتم كتستوردوا البصله وبطاطا والثومه؟ لا ما فهمتش انا يا الدولة هذه جدبوها الكلب. قال كل المصيبة استوردناها. كيبقى لكم على المغرب في الحساب، كتجيو تلصقوا فيه بحال الجدام. الوقت اللي نتوما كتضيعوا معانا حنا، سيروا خدموا بلادكم، سيروا زرعوا القطاني، سيروا زرعوا الزرع، سيروا زرعوا الشعير ينوض لكم في الراس. كل المصيبة استوردناها. سيروا ديوها في راسكم شي شوية، سيروا نوضوا بالبلاد شي شوية، سيروا حتى نتوما ديروا تراث راسكم في عوض ما تسرقوا لنا حنا التراث. سيروا ديروا شي حاجة لراسكم نتوما اللي تفتخروا بها. ما عند جدمكم والو، كتجيو تلصقوا في المغرب. حنا ما كنفخوش الروايده الشريف، المغرب كيصنع وكيصدر، ماشي بحالك انت اللي مازال واحل في البطاطا ومازال واحل في البصله ومازال واحل في الثومه. كل المصيبة استوردناها.